صيف عام 2021 وبالتحديد في شهر يوليو كان المهاجم المغربي الصاعد وقتها سفيان بن جديدة على موعد مع أول وأهم خطوة في مسيرته الكروية حتى الآن، وهي توقيع أول عقد احترافي في مسيرته كلاعب كرة قدم. لما تم تصعيده من صفوف الشباب في فريق الرجاء البيضاوي المغربي وقتها لصفوف الفريق الأول، وأثبت جدارته في التواجد كواحد من المهاجمين الأقوياء في الدوري المغربي، وبدأ رحلة وصلت لصفوف النادي الأهلي حاليا. لكن هل اللعب في 4 سنين لأربع فرق مختلفة، في 2023 للرجاء، 2024 لستاندرد ليج البلجيكي، 2025 لمونربيك البلجيكي، 2026 للمغرب الفاسي، هل اللاعب ده صاحب مسيرة متقلبة ودي حاجة تدعو للقلق؟ ولا رحلة سفيان بن جديدة بعد توقيع أول عقد احترافي مع الرجاء كان فيها دراما وتحولات مفهومة وطبيعية؟ سفيان لما وقع أول عقد احترافي له مع الرجاء البيضاوي ما كانش كمل 20 سنة لسه. الخطوة دي نقلته نقلة كبيرة، لأن المشاركة مع فريق كبير زي الرجاء والتألق في سن صغير بيقرب جدا تحقيق حلم أي لاعب كرة قدم، وهو اللعب في أوروبا، خصوصا لو اللاعب من دولة عندها عدد كبير جدا من المحترفين في الدوريات الأوروبية المختلفة زي المغرب. سفيان بن جديدة بدأ حياته الكروية ناشئ، اتخرج من أكاديمية محمد السادس ومنها النادي الرجاء الرياضي، وزي ما قلنا فشاب صغير كان بيحلم زي أي شاب مغربي إنه يكسر الدنيا في أوروبا. وبالفعل طار سفيان على بلجيكا وانضم لنادي ستاندرد ليج، لكن رحلة الاحتراف في أوروبا عمرها ما كانت مفروشة ورد. سفيان لقى نفسه قدام واقع تاني خالص، ملاعب تانية، أجواء تانية، ضغوط نفسية، حتى مشحنات وتحديات جوه الملاعب البلجيكية المختلفة بكل تأكيد عن أجواء كرة القدم في المغرب. المدربين هناك مش بيرحموا، عشان كده البداية كانت متعثرة ومؤلمة. انضمام سفيان بن جديدة لستاندرد ليج تم في أغسطس سنة 2023 بعقد يمتد 3 مواسم مع النادي البلجيكي، مصنف من الفرق القوية في الكرة البلجيكية. يعني مش بس حقق حلمه باللعب في دوري أوروبي وخلاص، لأ، ده دوري أوروبي جيد، كمان فريق كويس في الدوري ده. وبالفعل بدأ سفيان مسيرته في بلجيكا مع الفريق الرديف للنادي المعروف باسم SL16 FC، اللي بيشارك في دوري الدرجة التانية هناك. مع صعوبة الاندماج اللي واجهها بن جديدة في بداية مشواره هناك بسبب اللغة، لأن سكان مدينة ليج اللي فيها النادي اللي بيلعب له مش بيتكلموا اللغة الفرنسية بس، لكن كمان لغات محلية خاصة بيهم، مع وجود لغات تانية زي الإيطالية والأسبانية والألمانية، ده غير اللغة الهولندية اللي بيتكلمها أغلب الناس في بلجيكا عموما. لكن سفيان رغم صغر سنه عرف عنه الهدوء والعمل الجاد، وده خلاه قادر يواصل التحدي للآخر. مشوار المهاجم المغربي ابن 22 سنة وقتها مع الفريق الرديف لستاندرد ليج وصل ل 23 مباراة، سجل خلالها 6 أهداف، وده معدل تهديفي كويس بالنسبة للمتوقع من لاعب عربي في بداية العشرينيات وفي أول سنة له في أوروبا. بس الأرقام دي كانت مجرد بداية. السؤال اللي كان مطروح وقتها، هل سفيان هيقدر يقنع الجهاز الفني بإمكانياته ويوصل للفريق الأول، ولا هيفضل حبيس الفريق الرديف؟ والإجابة جت أسرع من المتوقع. فضل مستواه ده مع الرديف استدعاه المدرب الكرواتي إيفان ليكو لتعزيز صفوف الفريق الأول في نهاية موسم 2023-2024 عشان يسجل أول أهدافه الرسمية مع الفريق الأول في مرمى فريق ميخيلين في مايو 2024. هو الهدف اللي أقنع الإدارة الفنية بإمكانياته كمهاجم صريح، لأنهم قدام مهاجم شاب قادر يسجل بأنصاف الفرص فعلا، وبالتالي فدي مؤشرات جيدة بتقول إنه هيضيف للفريق فنيا، وكمان بسبب سنه الصغير هيكون ممكن جدا تحقيق مكسب مالي لو تم بيعه بعد 2 سنين من عقده. وفعلا خاض سفيان بن جديدة أولى مبارياته في الدوري البلجيكي الممتاز لموسم 2024-2025، وكان ضد فريق جينك في يوليو 2024. والبداية الجيدة دي هي اللي خلت واحد زي مارك فيلموتس، واحد من نجوم بلجيكا المشهورين ومدرب منتخب بلجيكا السابق وفريق الرجاء السابق، يشيد بسفيان ويوصفه بأنه مهاجم حقيقي يمتلك شيء خاص ويستطيع صنع الفارق إذا منح المساحة. من أبرز مباريات سفيان مع ستاندرد هي اللي شهدت تألق واضح منه كانت مباراته ضد فريق ديندر في سبتمبر 2024، اللي فيها سجل هدف من ضربة جزاء وصنع هدف تاني. يعني دلوقتي احنا قدام موسم جديد سفيان بيشارك فيه وبيسجل والدنيا تمام جدا معاه. الحقيقة ان ده ما كانش حاصل بالصورة دي، لان اجمالي دقايق اللعب اللي اخدها سفيان من جديدة مع الفريق الاول ستاندرد ليج ما كانتش مرضية بالنسبة له، ولا مقنعة بدرجة كاملة لإدارة الفريق البلجيكي. عشان كده كان القرار اللي توصلوا الطرفين هو خروج سفيان بن جديدة الإعارة، ياخد دقايق أكتر
ومحدش عارف، يمكن يرجع نهاية الموسم ويحجز مكان أساسي مع الفريق. سفيان كان متوقع إن الإعارة تكون فرصته الحقيقية عشان يثبت نفسه. فعلا البداية كانت أحلى من المتوقع، بس مين كان يتخيل إن يوم واحد بس هيقلب كل حاجة رأسا على عقب. لكن قبل ما نكمل اللي حصل في قصة سفيان بن جديدة في بلجيكا، فضلا لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. 4 أبريل 2025، تاريخ لو سألت سفيان بن جديدة عنه دلوقتي مش هينساه طول عمره. إيه اللي حصل في اليوم ده بالظبط وليه غير مسيرته بالكامل؟ في يناير 2025 انتقل بن جديدة على سبيل الإعارة لنادي راسينج وايت ديرينج مولنبيك البلجيكي اللي بيشارك في الدرجة التانية هناك، للبحث عن وقت أطول للعب. وتضمن العقد كمان إمكانية الشراء في حالة موافقة سفيان على الانتقال بشكل نهائي لفريق مولنبيك. في الفريق الجديد كان بداية سفيان بن جديدة مثالية، سجل هدف الفوز والهدف الوحيد في المباراة اللي ظهر فيها لأول مرة مع الفريق ضد نادي أوبين. وتاني سفيان بيبدأ يقول خلاص الدنيا تضحك ليا وهثبت أقدامي في الدوري البلجيكي، مش مهم بقى مع ستاندرد ليج ولا فريق تاني أصغر، المهم إني ألعب وأسجل أهداف. بس يوم 4 أبريل سنة 2025 كان اليوم اللي هينهي أحلام وطموحات سفيان كلها. في اليوم ده كانت مباراة فريق سفيان بن جديدة مولنبيك قصاد فريق باترو إتسن اللي انتهت بالتعادل هدف لهدف لكل فريق. لكن الدراما الحقيقية ما كانتش في نتيجة المباراة، اللي حصل بعد المباراة كان هو الدراما الحقيقية. لما حصلت مشاجرة بين سفيان وبين زميله المغربي أشرف العزيزي الظهير الأيسر للفريق، ده بسبب إن في فرصة خلال المباراة كان ممكن أشرف يمررها لسفيان، لكن أشرف ما عملش كده. وده سبب غضب كبير عند سفيان بن جديدة اللي استنى المباراة تخلص ومسك حرفيا في زميله، والبعض بيقول إنه ضربه بالفعل. ما كانتش مجرد مشادة أو نرفزة بتحصل كتير بين زملاء الفريق الواحد في كرة القدم. يوم 4 أبريل ده غير حياة سفيان بن جديدة تماما، مش بس عشان قرار إدارة فريق مولنبيك بإنهاء إعارته بشكل مفاجئ وسريع بعد أقل من 3 شهور على انتقاله من نادي ستاندرد ليج، لكن لأن اليوم ده ورد الفعل عليه من الصحافة ومن إدارة فريق مولنبيك أو إدارة فريق ستاندرد ليج لما رجع لهم، خلت سفيان يكتشف إن تجربة الاحتراف في أوروبا مش صعبة بس عشان اللغة واختلاف الأجواء عن اللي اتعود عليها في المغرب، لكن إن محدش هيسمع عليك هناك حرفيا. محدش هيحاول يستوعبك أو يحتويك ويوجهك لما تغلط، خصوصا وانت لسه في بداية مشوارك الاحترافي. لكن الكل هيحاسبك حساب عسير، وحياتك هتتشقلب لمجرد غلطة كانش ينفع تعملها صحيح، لكن كان ممكن يتم إيقافك كم ماتش والدنيا تعدي زي ما بيحصل في وقائع كتير شفناها حوالينا. رجع سفيان بن جديدة لفترة قصيرة للستاندرد ليج قبل ما يقرر العودة للدوري المغربي في صيف 2025 عبر بوابة المغرب الفاسي في صفقة انتقال حر، بعد ما اكتسب نضج فني وبدني وشخص كبير من الاحتكاك الأوروبي ومن كل التحديات اللي مر بيها هناك في بلجيكا. بلغ إجمالي مشاركته مع الفريق الأول ستاندرد ليج 18 مباراة، سجل فيها 3 أهداف. في الوقت ده كانت الناس في المغرب بدأت تنسى اسم سفيان، وفي اللي قال خلاص تجربة الاحتراف الأوروبي واللي حصل فيها قضت على مشواره بدري بدري. لكن المهاجم الحقيقي بيبان في اللحظة اللي الكل بيشكك في إمكانياته. سفيان كافح وحاول يثبت نفسه من تاني وظهر في شكل جديد تماما. صيف 2025 كانت المفاجأة، سفيان بن جديدة يقرر العودة للدوري المغربي، بس مش للرجاء، لكن من بوابة نادي المغرب الفاسي العريق المعروف بالماس. الصفقة دي كانت بمثابة نقطة تحول في مسيرته الكروية كلها. مع الماس سفيان اتحول لوحش قدام الجون. موسم 2025-2026 كان هو موسم الانفجار الكروي الحقيقي لسفيان بن جديدة، هداف الدوري بلا منازع برصيد 20 هدف طول الموسم، أهداف باليمين وأهداف بالشمال وضربات رأس، مهارات فردية خلت كل المنافسين يعملوا ألف حساب لاسم سفيان بن جديدة. 20 هدف في موسم واحد في الدوري المغربي، رقم بيحط سفيان بشكل مباشر في مقارنة مع أفضل هداف القارة الأفريقية في السنوات الأخيرة. الأهم من رقم نفسه هو التوقيت. سفيان رجع من تجربة نفسية صعبة في بلجيكا وبدل ما ينكسر حول الإحباط لوقود. ده بالظبط اللي بيفرق بين اللاعب اللي بينتهي مبكرا واللاعب اللي بيرجع أقوى لما يقع. الأمر لم يتوقف عن تحقيق أرقام فردية قوية، لكن سفيان كتب التاريخ بحروف من نور مع المغرب الفاسي، قاد الفريق لإنجاز تاريخي معجزة، تتويج الماس بلقب الدوري المغربي لأول مرة من 41 سنة كاملة. أيوة 41 سنة وجمهور المغرب الفاسي صابر لحد ما جه سفيان بن جديدة وحسم اللقب ببطولة استثنائية ومستوى أسطوري.
ده حتى وصل إنه دخل القائمة الأولية للمنتخب المغربي تحت قيادة المدرب محمد وهبي استعدادا لمعسكر كأس العالم 2026. دي حاجة مش قليلة ولا سهلة خالص مع منتخب عنده عدد كبير جدا من المحترفين في الدوريات الأوروبية في كل المراكز زي منتخب المغرب. لما تكون هداف الدوري في بلدك وجربت الصعود على منصات التتويج، عيون الأندية الكبيرة مش تبعد عنك، وأفريقيا كلها بتراقبك. وبعد صراع ومتابعة دقيقة، وفي يوليو 2026 النادي الأهلي عملاق القارة السمراء ما سابش الفرصة تضيع. الأهلي حسم صفقته الكبرى بالتعاقد مع الهداف المغربي سفيان بن جديدة قادما من المغرب الفاسي، صفقة اللي شغلت السوشيال ميديا والصحافة الرياضية في مصر والمغرب وكمان أوروبا. تقارير إعلامية كتير اتكلمت عن تفاصيل الصفقة وقيمتها، وإن سفيان وقع عقد لمدة 3 مواسم عشان يبدأ رحلة تحدي جديدة خالص بقميص المارد الأحمر، يبقى جاهز عشان يغزو بطولات أفريقيا وكأس العالم للأندية مع نادي تعود على حصد الذهب. قصة سفيان بن جديدة مش مجرد أخبار ماركات وبنقراها على السريع، دي قصة بتأكد إن رجوع خطوة لورا دي قصة بتأكد إن رجوع خطوة لوراء بالعودة للدوري المحلي بعد تجربة أوروبية صعبة أحيانا مش بيكون فشل، لكن بيكون مجرد رجوع لورا عشان تكتسب قوة دفع أكبر تنط بيها لقدام أضعاف مضاعفة. من ملاعب بلجيكا المشحونة لذهب المغرب الفاسي وغيبة 41 سنة لحد أضواء استاد القاهرة وبطولات النادي الأهلي الأفريقية. يا ترى سفيان هيعمل إيه مع الأهلي؟ وهل هيحفر اسمه بحروف من ذهب في تاريخ الدوري المصري ودوري الأبطال زي ما عمل في المغرب؟ والأهم، هل شايفين إن تجربة سفيان بن جديدة السابقة في بلجيكا سبب كافي للقلق من تأقلمه ونجاحه في الدوري المصري مع الأهلي ولا لأ؟ شاركونا رأيكم في التعليقات.